ميسال بشوي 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 الولاد. فراس الخطوط. لحظة فراس ركز معاه، ركز معاه. كبير اليوم تحققت عليه في اولمبياد باريس 2024. انجاز كبير وفخور برشا بالانجاز هذا، فخور اللي اسمي دخل التاريخ بين الابطال الكبار هذوما. ان شاء الله يكونوا تونس، ان شاء الله تكون تونس كاملة فرحانة بالانجاز هذايا، وعائلة تايكوندو واصحابي وولاد حومتي والناس الكل. شعور النشيد الوطني كيفاش حسيتك اللحظات هذيك؟ ما فماش كلمة توصف الشعور هذاك، فرحه كبيرة برشا، ما تفهمش روحك، تفرح تبكي، فرحه كبيرة برشا حسيت. النجم نقولوا اليوم فراس الميداليه الذهبية بدمها، باعتبار انك رجعت من اصابه ومن بعيد يعني. بالطبيعة الميداليه هذه بدمها، وراها برشا تعب، وراها برشا حاجات، برشا عراقيل صاروا لي في المسيرة نتاعي. الحمد لله في الاخر وصلت للحاجة اللي حلمت بها واللي تعبت عليها، والحمد لله. وجود الفرحة كانت كبيرة قدم انجاز. السادة الصحفيين ان شاء الله في مؤتمر الصحفي. فراس فراس اطلع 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 فراس اطلع اطلع فراس، قول له في ال centre، قول له في ال centre، قول له في ال centre يا فراس، انا في ال centre، في ال centre. فارس فرجاني وين؟ فراس فراس فراس.